مليون%. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم هذه الحلوة هذه اللي واخا قديمة بصراحة، يعني كتجي زوينة بزاف، مقرمشه من برا وهشيشه من الداخل. حلوة عين البقرة اللي كتجي اكثر من رائعة واقتصادية. دوزو معايا نتعرفوا على المكونات اللي غادي نحتاجو فيهم. هنايا 250 غرام ديال الزبدة بحرارة المطبخ، وغادي نديرو فيهم كذلك واحد sachet vanille، غادي نضيف عليهم واحد القبيصه ديال الملحة، وهاد الكاس ديال العنبه ديال السكر glacé. غادي نحاول انني نخدم هاد الزبدة مع هاد السكر glacé وال vanille. عارفين البنات دركا راه البرودة، واخا الزبدة ما كانتش في الثلاجة غير في يعني بحرارة المطبخ.